السلام عليكم مرحبا بكم mes chers économistes. في هذه la vidéo inchallah je vais vous présenter l'explication ديال الميكروéconomie واحد la partie ديال l'oligopole ou bien le marché oligopole. غادي نبداو بلا partie théorique. Après on va voir يعني une application باش نفهمو اكثر. ضروري ما خصنا نفهمو المارشي اوليغوبول ويعني لي كاركتيرستيك ديالو باش نميزو ما بين هاد المارشي الاوليغوبول و لي زوتر مارشي. Tout d'abord, un marché oligopole, c'est quoi? هو واحد l'ensemble ديال les entreprises, يعني un petit nombre d'entreprises face à plusieurs consommateurs. يعني واحد le nombre كبير بزاف ديال لي كونسوماتور ou bien les demandeurs. حنايا في l'oligopole ملي كنقولوا واحد البيتي نومبر دونتربريز سو ني با بريسي، يعني ما عندناش واحد العدد محدد كنقولوا مثلا 10 ولا 20 ولا 6 نلقوا. المهم كنقولوا ان بيتي يعني واحد العدد قل من لو نومبر ديال لو مارشي ديال كونكورونس بيغ بارفيت واكثر من المونوبول. المونوبول يعني كتكون عندنا انتربريز وحده، ولكن في لوليغوبول يعني اكثر من وحده وقل من العدد اللي يكون عندنا في الكونكورونس بيغ بارفيت. ان مارشي اوليغوبول ياك بدا نزيد هاد الرمارك. يعني dans notre cours nous étudierons le cas de deux entreprises seulement اللي كنقولوا له حنا ديوبول. في الميكرو ايكونومي بالنسبه للبروميير اني ديال ليكونومي كنقراو غير ديوبول، يعني واحد دو زونتربريز. ما كنقراوش ديوبول اللي فيه بزاف 3 ولا 4 ولا كنقراو اللي فيه زوج ديال لي زونتربريز ou bien les producteurs. Un marché oligopole se caractérise par un petit nombre d'entreprises ou la producteurs assure une production destinée à être vendue dans un marché. Cette production est achetée par un grand nombre de consommateurs. Ce que je viens d'expliquer, les entreprises oligopolistiques, non, les entreprises, on va prendre هكا باش نقول بلي les entreprises ou les producteurs. Donc, oligopolistique وشو كيديروا واحد لي باريير ياك vont installer des barrières pour empêcher les autres entreprises d'entrer dans le marché. يعني هاد لي زونتربريز اوليغوبوليستيك كيديروا واحد لي باريير باش ما يخليوش لي زوطخ انتربريز ينافسوهم في المارشي ديالهم. من بين يعني لي باريير اللي كيديروهم هما ان لي زونتربريز كدير واحد الكابيتال تكنيك تري إليفي، كنقولوا كابيتال تكنيك élevé. بمعنى ان لي زونتربريز باش تبدا خصها واحد الكابيتال تكنيك، يعني لي زوزين لي ماشين ميم يعني لي بروفي، يعني مثلا براءة الاختراع ولا مثلا لي دغوا ديال برودكسيون ديال واحد البرودوي، يعني سولمون ولا اكسكلوزيفمون لواحد لونتربريز. يعني بحال مثلا ناخذ اكزومبل مثلا الايرباص و البوينغ ما كيخليوش مثلا دي زوتر يعني انتربريز يدخلوا مثلا دون لو مارشي ايرونوتيك في الصناعه ديال الطائرات. كيديروا ان مثلا البوينغ باش تصنع واحد الطائره خص يكون عندك واحد لوزينات كبار وواحد الماشين مطوره واحد لا تكنولوجي كبيره بزاف، يعني ما تقدرش تنافسها، يعني غير
اي شركه ولا اي مقاولات غادي تدخل وتنافس بوينغ ولا ايرباص. سي بور سا خص يكون عندك واحد الكابيتال تكنيك كبير بزاف، يعني تكون داكشي اكيمولي. بيان سور هاد الكابيتال تكنيك يدخل فيه حتى الريزيرف دو كاباسيتي دو برودكسيون، de capacité de production. Production. Voilà. كذلك كيديروا واحد البارير، واحد اون اوتر بارير هو ليميت لي بري. يعني les entreprises vont يعني adopter واحد le prix limité. يعني كيدير واحد البري، هاد لي زونتربريز كيديروا واحد البري باش ما يكونش فيها الربح بزاف، باش ما ينكوراجيش لي زوطر انتربريز باش ينافسوهم في لو مارشي، يعني باش ينقصوا الكونكورونس pour baisser ou bien diminuer la concurrence. Voilà. Maintenant, une autre barrière اللي هي كيديروا لا بوبليسيتي. لا بوبليسيتي pardon سيتي باش يديفيرسيفيو البرودوي ديالهم، باش البرودوي ديال واحد الشركه اكس يبان مختلف على واحد الشركه ايكغيك. فوالا هذا فيما يخص يعني واحد قلنا شرحنا المارشي اوليغوبول ياك وشنو فيه، وشرحنا ان لي زونتربريز اوليغوبوليستيك adopte يعني واحد استراتيجي pour limiter la concurrence يعني à travers يعني le capital technique élevé ou le réserve de capacité de production ou le prix limité. يعني كيدير واحد البري ليميتي باش ما يكونش فيه الربح بزاف باش ما يشجعش لي زوطر انتربريز. كذلك عندنا البوبليسيتي. نشوفوا الان لي برينسيپ كاركتيرستيك ديال لوليغوبول. شوف فوالا principal caractéristique d'un marché oligopole. شنو هما لي برينسيپ كاركتيرستيك ديال الاوليغوبول؟ هادي تري امبورطونط. هاد الكاركتيرستيك اللي غادي نقولوها غادي من بعد نشرحوها اكثر. هو ان كل انتربريز كدير لا برودكسيون ا بارتير من لا برودكسيون ديال لوطر انتربريز. غادي نشرحوها. chaque entreprise ou chaque producteur, si que sa stratégie peut modifier les conditions du marché. C'est-à-dire réaction de 6 concurrents. في المارشي ديال concurrence pure et parfaite شفنا بلي ان aucune entreprise ولا aucun producteur n'a le pouvoir d'influencer le marché quel que soit يعني la production ou le prix. ما عنده حتى شي
تأثير على المارشي، لأن لي زونتربريز بزاف ياك، يعني واحد اون انفينيتي دونتربريز. ما يمكنش واحد لونتربريز تغير الكونتيتي او لا تغير لو بري، غادي تغير في البري ديال المارشي ولا في الكونتيتي ديال المارشي يشونجي ياك. في المونوبول عندنا هي اللي عندها البوفوار سوا اجيري سور لا كونتيتي سوا سور لو بري، ولكن في لوليغوبول ما عندناش عندنا واحد ليطا اللي كما نقولوا ميديان يعني ولا وسطيه ما بين المونوبول ou une concurrence pure parfaite. On a chaque producteur sait que sa stratégie peut modifier les conditions du marché. يعني أي واحد يقدر يغير الكونتيتي أو لا يغير لو بري، يقدر يأثر في البري ديال المارشي أو لا في الكونتيتي ديال المارشي. يعني مهم عنده واحد لافلونس اللي غادي تأثر في المارشي. يعني هاد الكونديسيون هادي راه تري امبورطونط اللي غادي من بعد نشرحوها أكثر. عندنا الان لي تيب ديال او اللي كنسميوها لي استراتيجي دي زوليغوبول. واحد لونتربريز دون ان مارشي اوليغوبول peut يعني peut être dans un état ou bien plusieurs états. اللي غادي نشوفو عندنا ثلاثه ديال الانواع. عندنا سوا نتبع الموديل دو كورنو او لا كورنوت، وعندنا موديل دو ستاكلبرغ، وعندنا واحد الموديل اخر جو في ليكسبليكي ابري بار لا سويت. غادي نبداو ببروميير موديل دو كورنو. موديل دو كورنو شنو هو هذا الموديل دو كورنو؟ هنا في هذا الموديل دو كورنو كيكونوا عندنا دو زونتربريز ياك، دو زونتربريز اللي في الاول راه شرحنا قلنا كنسميوه مارشي ديوبول. عندنا اونتربريز 1 اونتربريز 2 ياك، عندهم لو ميم برودوي، ينتجوا لو ميم برودوي ياك. الوغ هاد الموديل ديال كورنو لهاد لونتربريز 1 كدير البرودكسيون ديالها واحد الكونتيتي ديالها اون فونكسيون ديال الكونتيتي ديال الاولى ديال الثانيه، و لونتربريز 2 كدير البرودكسيون ديالها اون فونكسيون ديال البرودكسيون ديال الاولى. غادي نشرح اكثر. عندنا واحد دو زونتربريز دون ان مارشي اوليغوبول. لونتربريز 1 عندها واحد الكونتيتي ديال لا برودكسيون ياك، مثلا نديرو مثلا فابريك مثلا سي با مثلا الفارينه ولا ياك، هي غادي دير الكونتيتي ديال لا برودكسيون ديال ديك الفارينه ابارتير من الكونتيتي اللي غادي ديرها لونتربريز 2. وهاد لونتربريز 2 حتى هي غادي تبغي دير الكونتيتي ديال لا برودكسيون ديالها ابارتير من لا كونتيتي ديال لونتربريز 1. واضح؟ غادي نكتب واحد لا فراز باش تبان كلير. chaque entreprise ولا كنقولوا producteur ولا firme ولا choisit son output
son output. Output يعني هي la production. De façon à maximiser son profit. Prenons compte la réaction. Prenons compte la réaction de l'autre entreprise. C'est-à-dire, la firme 1 fixe sa production en fonction de celle de la firme 2. Voilà. هذه هو le modèle de Cournot. Je vais passer maintenant au modèle de Stackelberg. Modèle Stackelberg. Modèle de Stackelberg شنو عندنا هنا؟ ما يكونش عندنا واحد لونتيسيباسيون ميتويال، ما يكونش عندنا واحد يعني وحده كتحضر الاخرى، ولكن كيكون عندنا وحده كنسميوها اونتربريز بيلوت، ووحده كتكون عندنا اونتربريز ساتيليت اولا سويفور، يعني وحده هي اللي كتكون تتحكم في المارشي ووحده كتبعها. هذا هو المعنى ديال اولا الموديل ديال ستاكلبرغ. يكون عندك واحد لونتربريز كنسميوها او بي، واحد لونتربريز او اس، هذه كنسميوها اونتربريز بيلوت اولا كنقولوا دومينونت، يعني هي المسيطرة على السوق، والاخرى مثلا ساتيليت، يعني هي اللي تتبع هذه تتبع لونتربريز الاولى. جو في écrire يعني واحد لا فراز باش نكونوا كلير. l'entreprise satellite choisit sa production ou bien sa quantité de production à partir de celle désirée et par l'entreprise pilote. كما قلت لكم هاد لونتربريز ساتيليت تتبع لونتربريز بيلوت. بحال بغينا نقولوا مثلا في المغرب عندنا اتصالات المغرب هي لونتربريز بيلوت، وعندنا لي زوطر زونتربريز بحال انوي اورانج اكسيتيرا سون دي زونتربريز ساتيليت. يعني لو ليدر ديال لو مارشي هي اللي كتفيكسي لي كونتيتي، وهي اللي تفيكسي مثلا دوك لي بروموسيون، هي اللي تفيكسي داكشي، لان عندها واحد البوفوار كبير، والاخرين هما اللي يكونوا تابعينها. D'ici là, j'espère que j'étais utile pour vous.
Maintenant, on va passer à une application numérique pour clarifier هذا الشيء كامل. ولكن la partie théorique il est nécessaire يعني il faut bien garder en tête هذا الشيء كامل يعني الكاركتيرستيك ولي موديل. عندنا ستاغلبرغ وعندنا موديل دو كورون. غادي نبداو بواحد ليكزارسيس و ابري يكون عندنا يعني شويه نفهمو اكثر هاد ليكسبليكاسيون.